اليوم رح نكفي بأفضل سلسلة لتعلم اللغة الإنجليزية بالصوت والصورة. خليكن معنا. صباح الخير، أحلى ظهريات ومساء الخير وين ما كنتوا حول العالم. اليوم رح نكفي بسلسلة الهوموفونز، الكلمات المتجانسة باللغة الإنجليزية. وبعد هيدا الدرس ما بقى رح تتلخبطوا بين هيدي الكلمات الثقيلة المتشابهة بعد الآن. بس قبل ما نبدأ الدرس حابة وجه لكم تحية لأنكم أنتوا كتير مثابرين ولأنكم متحمسين لتعلم اللغة الإنجليزية. This inspires me. هذا بيلهمني إنه أنا دايما أعطيكم أكتر وأكتر. فحتى نزيد الحماس والطاقة الإيجابية بدي إياكم قبل ما تبدأوا الدرس تقولوا I can do this. I can do this. أستطيع أن أفعل هذا. تقدر تعمل أي شي بدك إياه، وإن شاء الله رح تتفوق، وإن شاء الله رح تتعلم هالكلمات ورح تصير متقن للغة الإنجليزية لأنك عم تاخد الخطوات اللازمة وعم تتابع قناتنا. هلأ بدي إياك تقول I can do this. هيا لنبدأ. Let's begin. أول homophones هن disgust و disgust. أول disgust تنتهي ب ED، هي الفعل الماضي ل discuss وهي تعني ناقش disgust. وتاني disgust تعني قرف، أو إذا كانت فعل فهي تعني يثير الإشمئزاز. Political discussions disgust me. discussions هو النون لفعل يناقش discuss، إذن discussions تعني مناقشة. Political discussions disgust me. Political discussions disgust me. وتاني homophones هن Pistil و Pistil. Pistil مع IL هو عضو التأنيث في الزهرة، أما Pistil مع O فهو يعني مسدس. I shot the pistil of the flower with my pistol. I shot the pistil of the flower with my pistol. وتالت homophones هن muscle و muscle. أول muscle مثل ما شايفين عم يرفع أثقال وهي تعني العضلة muscle، أما التاني muscle مثل ما شايفين هو المحار أو بلح البحر. I heard that eating mussels is really good for your muscles. I heard that eating mussels is really good for the muscles. ورابع homophones هن apparent. parent تعني والد أو والدة parent، أما apparent كلمة واحدة فهي تعني ظاهر أو واضح. It is apparent that the child is crying because his parent yelled at him. It is apparent that the child is crying because his parent yelled at him. وخامس homophones، إذا أنت بتحب إنديانا جونز فأنت أكيد رح تحفظ هيدول الهوموفونز بسهولة. هذا المقطع من إنديانا جونز، بس قبل ما نشرحه بالتفصيل رح نتعرف على الكلمات الموجودة. أول كلمة هي avert. avert تعني يحول نظره أو يتجنب ويتفادى. أما الكلمة الثانية فهي overt، هي تعني علني وصريح. avert overt، في شوية فرق باللفظ avert overt. إذا تتذكروا بهالمقطع بيقول إندي لماريون إنه ما تتطلعي avert your eyes. كان في كتير إشي عم تصير مثل face melting Nazis وهالقصص، وكانت هالإشياء من الواضح إنها عم تصير بالعلن. Everything about this scene was totally overt, but Indy and Marion averted their eyes
and missed the whole thing. Everything about this scene تعني المشهد, was totally overt. But Indy and Marion averted their eyes and missed the whole thing. وسادس هوموفون هي المفضلة لإلي اليوم هن bear و bear. أول bear B-A-R-E تعني عار, أي أنه لا يرتدي الثياب. أما الثاني bear B-E-A-R فهو الدب. As you can see in the picture, the bear stole the person's clothes and now the person is bare. As you can see in the picture, the bear stole the person's clothes and now the person is bare. في كمان تعبير bare hands. لا نعني يدين كالدب, بل المعنى هو أنك فعلت شيئا ما من دون استعمال أداة أو سلاح. I did it with my bare hands. أو I built it with my bare hands. بنيت هذا الشيء بيدي من دون استعمال أي أداة. لننتقل الآن إلى سابع هوموفون. عنا الراك. الراك تعني رف, مثل رف كتب. الراك تعني صخرة. الراك. العراق تعني البلد, العراق. العراق. وآخر كلمة هي I rock. I rock هو تعبير بنستعمله لنقول أنا مذهل. فينا كمان نقول you rock, أنت مذهل. أو حرفياً I rock the chair, أنا أهز هذا الكرسي. مثل ما شايفين في كرسي هزاز بالصورة, I rocked the chair, هزيت هذا الكرسي. إذن عنا Iraq, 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 I rock. وثامن هوموفون هن golf وغولف. golf هي لعبة الجولف. مثل ما شايفين بالصورة الزلمة عم يلعب جولف. أما golf فهي تعني الخليج أو قد تعني الوادي أو الهاوية. golf golf في شوية فرق باللفظ. أول واحدة golf, تاني واحدة golf. The golf ball did not fall into the gulf. The golf ball did not fall into the gulf. وتسع هوموفونز هن afterward و afterward. أول afterward مع A هي تعني في وقت لاحق. مثل ما شايفين البطل ربح وقطع خط النهاية, ولاحقا afterward الباقيين قطعوا خط النهاية. أما afterward فهي مقطع الخاتمة في الكتاب. عادة ببينونا بالafterward شو رجع صار بالشخصيات وبالأحداث وإلى آخره. إذن عنا afterword و afterward. وآخر هوموفونز لليوم هن break و break. أول break مثل ما شايفين هن الفرامل أو المكبح break. أما تاني break تنتهي ب E و A و K فهي تعني ينكسر. Use your brakes wisely while driving or your car will break. Use your brakes wisely while driving or your car will break. والآن لنبدأ بفقرة الأسئلة. أول سؤال هو golf. هل الجواب هو A أو B؟ golf golf. تاني سؤال bear bear. تالت سؤال
muscle muscle. هل الجواب A أو B؟ وآخر سؤال لليوم disgust disgust. وهذا كان درس اليوم، بتمنى يكون عجبكم. بدي إياك تقول I did a great job. I did a great job. وبدي إياك عن جد تصدق إنه you did a great job، لأنه أنا بقولك you did a great job. You really did a great job. I am so proud of you. أنا كتير فخورة فيكم، وبتمنى لكم الأفضل بحياتكم. ومثل ما قلت لكم بأول الفيديو، أنتوا بتلهموني وبحب أقرأ your comments، فإذا حابين تقولوا لي أي شيء بدكم إياه اكتبوا لي بالكومنتس، وأنا رح أقراهم كلهم إن شاء الله. كالعادة فيد غيرك وعمول شير لهالدرس. بدي إياكم تشاركوا هالدروس على جميع مواقع التواصل الاجتماعي، لأنه فيها محتوى كتير مميز، ولأنك عم تستفيد، ولأنك أنت محب للخير، فعمول شير. وأكيد فيكم تتواصلوا معنا على جميع مواقع التواصل الاجتماعي اللي عم تمرق هلأ عندكم على الشاشة. عطونا شوية وقت لأنه كتير بتجينا مسجز، فشكرا كتير لأنكم عم تنتظرونا، وأنا كتير بحبكن. وهذا كل شي بدي أقولكن إياه لليوم، وبشوفكن بالدرس المقبل إن شاء الله. السلام عليكم.